مرحبا بكم في cuisine عفاف. اليوم باش نعمل لكم لفت. للحكار هذايا خذيت زوز حزم لفت. اللفت هي الورقة هذية، غسلتها نقيتها، نحيت الاصفر، الورقة الصفراء لوحتها وخليت هذوما، قصيتهم هذوما الوراق نموذج منهم. قصيت اللفت، باش نحط حزمتين لفت عليهم حزمة سلق، ومش نصب كاس ماء. في مرحلة أولى باش نحل الغاز، أول ما يهبط شوية من السمطان نزيدو السلق. ناخديش كسرونة كبيرة خاطر نعرفو مش يولي يهبط للنص. إذن هذا اللفت نحط عليه السلق يدخل في بعضه ما يقلقش كله، ويبدا يهبط يهبط حتى لوين يتسمط. هو بيدو مش يقرب برشا ماء، ما كثرش أكثر من كاس. أول ما يهبط شوية نزيد عليه البقية هذيك متاع السلق، حزمتين لفت عليهم حزمة سلق. باش نضيف لها السلق، هاي هبطت، مجرد انها هبطت هاو قر ماها بزايد زادة في أقل من 10 دقايق. نجم تحطها كل مع بعضها، ما اني بديت هكا كملتها وبرا. نخليها بوبري ربع ساعة أخرى وكهو، بعدها نرجعو. في مرحلة أولى صمتنا اللفت، هبط ماها ومازال فيه الماء وكل كي، رميت عليه كعبة حمص. توا باش نفوحو اللفت، باش خذيت صبيت شوية زيت زيتونة، خذيت مغرفة صغيرة أو نصف مغرفة متاع أكل طماطم، نكثر الوش طماطم باش نحطو في الزيت، 4 سنون ثوم، هريسة عربي، فلفل شايح حاضر خادمته. باش نحط لها انت واللي تحب الحرورية، باش نزيدها شوية فلفل أحمر. يعني الفلفل عندي حر، حطيت له أبوبري مغرفة صغيرة فلفل أحمر، مغرفة صغيرة مكومة، وعندي زادة نص مغرفة أكل تابل. هذه الخلطة اللي الفاح. باش ناخذ من الماء هذايا، الماء هذا عادة نذوقوه، اللي إذا يبدا يقول لك مر، فما اللي يقول لك مر نبزعوه، يعني نخليه يولي نشيحو، نخليه يشيب الكل، خاطر هذاك اللي مشي نطيب فيه اللفت واللي مشي ندخل فيه الفاح الكل. دخلت الفاح الكل تمزج، ما قليت حتى شيء. باش نجي للفت نصب عليه الفاح الكل. حطينا مالا نذكر بالخدمة اللي خدمناها، حطيت حزمتين لفت عليهم حزمة سلق، صمتهم. بعد ما صمتهم أبوبري نصف ساعة، توا خذيت فوحت، حطيت هريسة، فلفل أحمر، إذا فلفل أحمر وهريسة، كروية، شوية طماطم، ما نكثرلهاش الطماطم اللفت، وفما شوية ملح. باش نكمل نحط له الملح. الملح ما نكثرلوش على خاطر هو بيدو c'est déjà النباتات تبدا عندها الملح الطبيعي نتاعها، ونذوق حسب الذوق، فما اللي ياكل ناقص فما اللي ياكل شويه. مش نخليه توا يشرب الفاح نتاعو ويوقف على الزيت، ونرجع لكم بعد ما يحضر.